لازم يديروا رياضة، لازم يديروا رياضة، لازم يديروا رياضة. نعم، قولوا نعم. والحصة تاع الرياضة ماشي استراحة، récréation كما قال ندير هاد اللوازم هادو. لازم تكون حصة التربية البدنية حصة تاع الصح. بارك الله. صح، هذاك واش نقول، العقل السليم في الجسم السليم. هيا، العقل السليم في الجسم السليم. خالتي، قالكم الزوم على بالكم. الله يبارك عليهم، ربي يحفظكم ان شاء الله. ان شاء الله يا رب. ربي يعاونكم. ان شاء الله، ربي يقدرنا ويقدركم ان شاء الله. Ça fait plaisir. الله يحفظكم. ما شاء الله، ربي يحفظك، والله العظيم. ربي يعاونك. ما مازال شويه، انا ما عنديش، انا التعليم. شوف، كاد المعلم ان يكون رسول. اذا بالنسبة لي انا المعلم هو اعلى مرتبه في المجتمع. الله يحفظك. وعندك مسؤوليات. ان شاء الله هذا منهم يولي رئيس. ان شاء الله يا ربي، ان شاء الله مواطن صالح طبعا. ان شاء الله يا رب. صح، بارك الله الله فيك. نشوفكم كامل اطارات كما حضراتكم. ما شاء الله، يا السلامه.